السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من حلقات قناة المحترف العالمي. النهاردة هنشرح لكم كنترول التكييف الباكج نوع ترين. زي ما انتم شايفين معانا ده كنترول التكييف المركزي الباكج. زي ما انتم شايفين معانا ده طبعا الترانس اللي هو المحول، طبعا بيخش له 220 زي ما انتم شايفين، بيخرج منه 24 فولت. 24 فولت زي ما انتم شايفين معانا بيخرجوا بيروحوا فين؟ بيروحوا على الكارتة ديت. الكارتة زي ما انتم شايفينها معانا بيخرجوا يروحوا مع الكارتة. الكارتة طبعا بتشتغل، الكارتة اشتغلت معانا. الكارتة بتوصل كهرباء تحت للثرموستات زي ما انتم شايفين معانا. زي ما انتم شايفين معانا دي فردة الكهرباء اللي رايحة للثرموستات، ودي الفردة التانية. دول الفردتين اللي رايحين للثرموستات، مكتوب عليها ار، مكتوب عليها كومان، مكتوب عليها ار زي ما انتم شايفين، والتانية مكتوب عليها كومان، التانية مكتوب عليها كومان. زي ما انتم شايفين معانا الفردة ديت كباس رقم 1 مكتوب عليها يونت اهي، يونت نمبر 1. الفردة ديت طبعا دي ارضي. الفردة ديت زي ما انتم شايفين معانا الزرقاء ديت يونت نمبر 2 مكتوب عليها طبعا يونت نمبر 2. طبعا دي الاطراف اللي رايحة للكارتة، الاطراف اللي طالعة من الكارتة نازلة للثرموستات تحت، ديت الاطراف اللي نازلة للثرموستات تحت. بعد كده الكهرباء طبعا راحت للثرموستات تحت. بعد كده الثرموستات بتشتغل، بتدي اشاره للكارتة تدخل الكونتاكتور. طبعا ده كونتاكتور البلاور، ده كونتاكتور البلاور زي ما انتم شايفين معانا. هو طبعا 24 فولت، الكويل بتاعه 24 فولت، بيدخل كهرباء. الكهرباء بتجيله من الثرموستات تخش على الكارتة، تخرج من الكارتة تخش على الكونتاكتور الصغير ده اللي احنا شايفينه معانا، ده بتاع البلاور. بعد كده بعد ما البلاور بيشتغل بعدها بدقيقتين تقريبا او 3 دقايق الثرموستات بتدي اشاره للكارتة ان الكباس الاولاني يشتغل. ده السلك بتاع الكباس الاول بيجي اشاره طبعا 24 فولت من الثرموستات عشان الكباس يشتغل. طبعا الكهرباء وصلت من الثرموستات للكارتة، بتخرج من الكارتة تروح فين؟ تروح تحت، تيجي على اللو بريشر. زي ما انتم شايفين الكهرباء بتيجي من الثرموستات تخش على الكارتة، تخش على اللو بريشر، وبعد كده بتخش على الهاي بريشر زي ما انتم شايفين معانا، بتخش على الهاي بريشر. بعد كده بتطلع معانا تاني، الكهرباء بتطلع معانا تاني وبتخش فين؟ بتخش على الكويل بتاع الكباس الاول اللي هو الكونتاكتور اللي انتم شايفينه معانا ده. الكونتاكتور اللي انتم شايفينه معانا ده كونتاكتور الكباس الاول. بتيجي الكهرباء من الهاي بريشر لللو بريشر تخش على الكونتاكتور الاول. الكونتاكتور الاول دخله كهرباء بيشتغل معانا الكباس. وطبعا المروحه بتاعت الكباس مربوطه مع الكونتاكتور بتاع الكباس الاول زي ما انتم شايفين. السلكين دول، السلك ده بتاع المروحه، والسلك التاني ده الخاص بالمروحه. طبعا اول ما الكباس بتلقط معانا المروحه، وبتشتغل المروحه بتاعت الكوندنسر مع الكباس الاول اشتغل ودرجه حراره الغرفه عاليه. ايه اللي بيحصل؟ بيخش معانا زي ما انتم شايفين، بيخش معانا ثرموستات بتلقط، بتدي اشاره للكباس التاني عشان يدخل، بتوصل كهرباء في يونت نمبر 2 زي ما انتم شايفينها معانا، وبتخش الكهرباء على الكارتة. بعد كده الكهرباء بتخرج من الكارتة تخش طبعا تاني على الكباس التاني اللي انتم شايفينه معانا، تخش على اللو بريشر، وبعدين تخش على الهاي بريشر، وبعدين تطلع معانا تاني فوق، تمشي وبعدين تخش على الكونتاكتور رقم 2 زي ما انتم شايفين معانا. ده الكونتاكتور رقم 2، وده الكويل بتاعه اللي تحت ده، السلكين الصفر دول، ده الكويل بتاع الكونتاكتور بتاع الكباس رقم 2. طبعا بتلقط الكباس رقم 2. الكباس رقم 2 بيلقط، بيشتغل مع المروحه. ده السلك بتاع المروحه، السلكين الكهرباء بتوع المروحه، الاثنين اللي تحت دول بتوع المروحه. طبعا
دلوقتي الكباسين الاتنين شغالين معانا زي الفل. طبعا هنمشي معاكم واحدة واحدة. هنخش دلوقتي، دي فيوزات خاصة بالمراوح، دي فيوزات خاصة بالمراوح زي ما انتم شايفينها معانا. وده طبعا زي ما انتم شايفين الكباستور الاول ده بتاع المروحة الاولى، والكباستور اللي تحته ده بتاع المروحة التانية. دي طبعا الدايرة كلها الخاصة بالتكييف الباكج زي ما انتم شايفين معانا. ودي مراوح التكييف الباكج، المروحة الأولى، المروحة الثانية، كل مروحة خاصة بكباس، كل مروحة خاصة بكباس. وطبعا ديت الكباسات، ده الكباس الأول طبعا كباس ترين، وده الكباس الثاني كباس ترين زي ما انتم شايفين معانا. وده كان كنترول التكييف الباكج نوع ترين زي ما انتم شايفينه معانا. الكنترول بتاعه كله سهل جدا يعني ما فيهوش اي مشكله. وان شاء الله اشرح لكم التوصيل بتاع الثرموستات واوريها لكم ان شاء الله في الشرح، وتوصيلها سهل جدا ان شاء الله. ولو في اي استفسار او اي تعليق يا ريت تسيبوه لي تحت الفيديو. وما تنسوش الاشتراك معانا في القناه وتفعيل زر الجرس، ويا ريت تدعمونا بلايك وشير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.